ما عنديش. تبان كسرة كنت نتقاسمها معاك بشرى، راهي محطمة، اللي عنده يعاونها ما كانش. والله لا des fois ما ناكلوش، لا ياكلو. شو تقول لي؟ معليش وكلي ولادك، حنا نقعدو هاك قرعة لي مراد في القهوة. إيه ما نسمحش فيها، راني متمنية يا ربي، على بالي كاين ناس الخير هنا وقلوبهم حنا، راني متمنية تلقى واحد هكا يسترها ولا هكا يشوفوا لها حل، لك هو ما عندهاش. تبغي تخدم وليت ندور معاها نحوس لها في خدمة، يقولوا لي نكوه ومنا نكوه كاغط وما عندهاش، هاي مجهولة. علاه؟